Salut les filles. Bon، على بالي بليك عييتو من الدار، وانا ثانية كرهت الدار وما فيها. اليوم نديكم المكان عجيب غريب، وقعدوا معايا وتبعوني. ما تنساوش البنات اللي يحبوني، خي c'est gratuit وانا ما نربحش فيهم فلوس. Un petit like، merci beaucoup. اليوم نديكم تحوسوا، كرهنا من ال politique ومن الدار ومن الرجال وفلانه وعلت، j'en peux plus. انا رايحة انا وصاحبتي وبنتها، روحوا نحوسوا. Voilà les filles, regardez là où je suis. L'aquarium, il est juste à côté, il est là-bas. Regardez. دوك نصور لكم الحالة من الفوق. وهذو ريبيكا وصحاباتها، هسنا نزوميهم لكم. هاي ريبيكا العريانه وصحاباتها. انا على الاقل اعترف، انا مانيش منافقه. هسنا نزومي la tour Eiffel، واحد ما زوماها لكم. ها هاي مزوميه. هذا الحديد كاع تاع الجزائر يا البنات. هسنا نزيد نبعدها. Il fait trop trop chaud, c'est pas normal. بنات، جبتكم l'aquarium de Paris. Moi et ma copine et sa fille, mais je montrerai pas la tête de la petite. Voilà, yes. دوكا نروحو نقطعو التيكيات ونتفرجوا كاع انواع الاسماك وتتفرجوهم معايا. Et ça commence, yes. آه. دي البنات غير الدخلة. هذا واسمو السردين. هذا هنا ما كاين والو. شوفوا كيفاش يبانوا les aquariums. شوفي هذا، هذه انا. لا لا، انا ماشي هذا، انا عروس البحر يا اختي. يا يما فكرتني في واحد العبده. البنات ها هي نجمة البحر اللي كنت نهضر لكم عليها. لقيت l'étoile de mer، ma copine، لقيت l'étoile de mer. فهمتي واش معناتها étoile de mer؟ كي نقول البنات ديروا نجمة البحر. هاي نجمة البحر يخ. اليوم باينة حنا نضحكوا. شوفي شوفي شو هذا؟ واش حبيتو؟ واش حبيتو؟ هاني مع صاحبتي وبنتها، نوريها لكم غير من الظهر، بالظهر برك. وهذا وش هو؟ هذا ماهوش قرش وتليكون راه كلاهم كاع. شوفي وجهه ماضي كيما واحد العبد. Tarte poire. Carpe quoi؟ عم بالي tarte poire. يلا انطلقي. شوفوا كاينه وحده راهي هنا وراه صبعيه، نزوميها لكم. هاهي سبحان الله كيما التراب. هاهي شوفي شوفي. وهذوك راهم يدوروا على هذو، يقعدوا يلصقوا غير في الرمل، يخوفوا يا صاحبتي. Voilà les filles، voilà les garçons، voilà tout le monde. L'aquarium يبدا منا. Voilà، ça commence par là. راه قد السخط. واو، شوفي هذا. Après عندنا الوقت. يا يما هذا وش هو؟ دخلت وش هو؟ وش حبيته؟ يا اختي اني باغية ندخل نعوم معاهم انا وخيتك. هذا le grand bleu، شوف هيا حذر فزر. Le grand bleu لمن يشبه؟ اريد اسماء. شوفوا البنات وقولوا سبحان الله ولا اله الا الله. شوفوا البيض تاع الحوت. يخ اش حبيتو؟ يما حبيتو حوته. هذا البنات وشحال بنين للماكله، c'est trop bon. عندي واحد 10 سنين ما كليتش ال homard كي وجه الشر، راني ناكل غير في عمر. قولي والله miam miam. هذا اكواريوم جاي مدور، ها على ما كان عندي هذا في ال couloir تاعي. هذه نجمة البحر اللي كنت نهضر لكم عليها. ها c'est des étoiles de mer. نجمة البحر. Dina, c'est un hippocampe. Un hippocampe أو عود حصان البحر. T'as vu? Où est l'hippocampe? Il est caché là. Il est caché derrière. شوفوا البنات، هاي نجمة البحر دايرة كاع les positions. هذه la position الأولى، وهذو شوفوا les positions. تعلموا تعلموا يا البنات. يا اختي خصني واحد كيما هذا. هذا جات ترحب بكم، هي فرحانة. قالت لي ميرسي ريبيكا كي شهرتيني. تشوفون جمع. واو ah non mais c'est trop beau. شوفوا شوفوا يخ لمن تشبه هذي. واو شوفي شوفي قداش يا خالي. اي جاية اي جاية. شوفي قداش، شوفي قداش هذيك. ويلي ويلي قدي. شوفوا بالكاميرا ما يبانش والله غير قدي في الطول. شوفي هذا ما عندوش جناح. لا عنده. شوفي شوفي اللي ها c'est une grotte carrément. Viens. شوفي قداش. وشو هذا؟ هذا هو اللي يقول لك راجلك قرنيط. ها هو القرنيط. أقدم لكم الرجل المشحاح. وها هي نجمة البحر، وين ما نروح نلقاها مفرجقتها. هذا كاش قبيلي فات منا. هذا اسمه القرنيط. هذه la poulpe normalement. Octopus spartacus poulpe. القرنيط بالعربية. كان ربي خلقني حيوان كنت تمنيت نكون حوتة. علامة يا اختي عايشين الحياة. شوفي هاي غير تجري ما على بالهاش كاع بالدنيا. J'adore. البنات شوفوا هادو اسماك القرش راها راكده. شوفي راكده وعينيها محلولين. عندك الحق صاحبتي الركانه، ما ديريش لامان. شوفوا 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 جايتني. Oh my God oh my God oh my God oh my God. هاي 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 منين تبول، هاي منين تبول. شوفي هادي هذا صغير. يو هادو راهم قدي 3 خطرات. لا لا requin marteau. C'est pas vrai. واو هاو السمك القرش يرقد عينيه محلولين، عبرة لمن يعتبر. وهذا ثاني راح على عيني هذا الكحلوش. يخ شوفوا شوفوا القرش. ولقد أتى القرش ليأكل ريبيكا. Oh my God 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 oh my God. يا خنايا أنا ثانية سخفت نولي حوتة. وعلاش ما همش ياكلوا في الحوت؟ أنا عروس البحر. هاهو هاهو هاهو. وأني حنستنى في هذاك المطرقة، قرش المطرقة نوريه لكم ومن بعد صاي. شوفوا البنات شوفوا. Il fait tellement noir que la qualité d'image, faut y aller. Ah ouais. شفتوا قداش l'aquarium هذا حتى الفوق. Waouh, c'est tellement beau. Bonjour. اختهم عايشين الحياة، سمحي لي. شتي قداش كبير هذا l'aquarium صاحبتي. شوفي هذه، شوفي comment elle est belle. شوف تقول لهم يطيحوا من السما. C'est tout là-haut. اختي هادو شحال لازم عندنا. شوفوا شوفوا، قولوا سبحان الله، يديروا في الضوء. C'est trop beau, c'est magnifique. Oh là là. Voilà la plus belle chose de l'aquarium هذه هي. شوفوا شوفوا، سبحان الله العلي العظيم. قال لك وفي خلق الله شؤون، يا اخي هكذا ما غلطش. سبحان الله. نسي نحكم وحده ونزوميها لكم. شوفوا، waouh, regarde avec le zoom comment c'est beau, c'est beau. شوفوا شوفوا، on dirait le cosmos, je sais pas. ندير لكم ال zoom. Regarde الهواوي. Oh my God. شوفوا. Mais pourquoi ça reste pas net? C'est ça, regarde. Voilà. C'est trop beau. C'est magnifique. On dirait l'univers, je sais pas. Franchement, je vous conseille de venir ici. C'est à Paris, ناس يجيبوا ولادهم. Et c'est pas encore fini. هذه راني غير في الدخلة. Oh my God. Alors là, si tu zoomes ça. Oh putain, comment c'est beau. Pardon pour le terme. شوفوا أني زوميتها لكم. Oh. شوفوا، regardez-moi ça. Waouh, comment c'est beau. شوفوا الالوان اللي ديرها، شوفوا الالوان تبدل الالوان تاعها من rose ل blanc. ها شفتوا؟ هي اللي يدير في الضوء. شنو نحكم لكم واحدة أخرى. قولوا الصح، قولوا الله ما تشبه اللي قلنا. أو جاي أو جاي أو جاي، هذوك يا يما الزنانة، يوم الحنانة. هذه زنانة البحر، هذه زنانة تاع البحر. اي j'ai trouvé le surnom تاع le nom تاع هادو، واسمها الزنانة تاع البحر. قولي والله ما تقول زنانة، الزنانة تاع البحر. وهذا ال micro-pénis de la mer. يخ شوفوا شوفوا، وراه ماشي في التلفزيون ولا هذا راه صح. راني في l'aquarium، ها راني في l'aquarium، هذا راه اكواريوم، غير انني داير لكم ال zoom. كما ما نوري لكمش كلش، je vous garde la surprise, vous voyez ce que je veux dire. راني نوري لكم غير شويه. يخ وهذا المكان الاولاد الصغار باش يروحوا يلعبوا بالحوت. Voilà voilà voilà. شوفوا البنات، يا يما يا يما جاو كاع، انا نخاف نحيدي. قالك تقدري تمسيهم، انا نخاف. شوفي هذه البيضة والكحلة، كحلة وبيضة صيفية. واو، هاي الجنة، هذه هي الجنة. أنا وراسي ما منحط يديا. شوفي شوفي واش كاين. Oh my God، شوفي شوفي. Regardez. شوفوا شوفوا. يا عمري. Tu peux les caresser, هم يجيو لعندك باش تكاريسيهم. Oh my God, c'est trop beau. يا ماذا كبير. شوفوا. Elle enregistre en train de râler. عدواتي راهم راقدين. انا حنعمر الماء. Voilà البنات، ان شاء الله يكون اعجبكم النهار تاعي. فوت نهار يهبل يهبل يهبل. ودركا يا assieds-toi mon bébé، assieds-toi. ودركا راني مروحة للدار، ضحكت حتى شبعت انا ونور مهبوله كاع. On a passé une très bonne journée. ها ouais، دوكا نروح ناكل، ندخل للدار، ندوش ونرقد. المهم الى عجبكم، désolé monsieur، الى عجبتكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي like، نحبكم نموت عليكم. تعيشوا الحياة، تضحكوا، même الا ما عندكش الامكانيات حاولي تلقاي السعادة تاعك. من ترقب الناس مات هما. السلام عليكم.